بسم الله الرحمن मैक ऊपर करें, मैक का आवाज़ ऊपर करें, थोड़ा सा इको भी दे दें यार, इको चलाओ ना थोड़ा यार, बिल्कुल खुश कर تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم أولئك على هدى من ربهم جميل وأولئك هم حلو ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم بسم عيدي ما شاء الله أحسنت. تلك آيات الكتاب الحكيم ما شاء الله هدى ورحمة للمحسنين هدى ورحمة للمحسنين إن شاء الله هدى ورحمة للمحسنين
أحسنت هذا الجمال. أحسنت الله يزيدك. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ما شاء الله. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أحسنت وأجودت ما شاء الله. أولئك على هدى من ربهم وأولئك شيخ متولي ما شاء الله. وإذا تتلى عليه آياتنا
حلوة حلوة. وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. أيوة. عطاء من الله. الله الله الله. اللهم بارك في عمرك وفي أولادك وفي أموالك وفي صوتك. خلق السماوات بغير عمد ترونها سمعنا اليوم بصوت شيخ متولي. وألقى في الأرض رواسي تميد بكم وبث فيها جزاكم الله خيرا. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة هكذا الأداء حبيبي. وأنزلنا من السماء
وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث ما شاء الله لا والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى